هيدا مش أي طبق لحمة وحمص، هيدا من أطيب الأطباق التقليدية بالمطبخ الجزائري. شتيت لحم، وصفة بتعقد. سر بالدقة وبالمدقة، حطوا راس توم، فلفل أسود، كمون، فلفل أحمر حلو حار، ملح، وما تنسوا ملعقة الصلصة. زيدوا عليهم زيت وكملوا دق، وعلى طنجرة حامية زيدوا زيت وسمنة. يا جماعة اكتبوا لي بالتعليقات شو يعني اسم هالطبخة. سقطوا اللحمة وقلوها كتير منيح لحتى تاخد تحميرة. على فكرة في كتير أنواع شتيتحة موجودة بالمطبخ الجزائري. زيدوا الدقة على الطنجرة وقلوها كتير منيح. السر بالأكلة هو التقلاية، خلوها تكتك كتير منيح لحتى يفتق سارج الصلصة. وعليها بتزيدوا حمص، أنا زدت حمص نص سلقة، وبما أني من محبي الحمص حطيت فيه كاسة معرمة. غموها مي منيح لأن على الغلي رح تتبخر 3/4 المي، واضغطوها حوالي 40 دقيقة. وبعد 40 دقيقة يا ويلي على هالروايح شو بشهوا. هالأكلة من أطيب الشتاتح على قلبي. شوفوا اللحمة كيف مهرية هري ودايبة دوبان. هالمرة غيرت الخبز، عملت مطلوع وغطست بالصحن. هيك أكلة ما بتتاكل إلا بالإيدين. يعني شو بدي أقول لكم، صحيح إنه ما فيها كتير مكونات، بس كلها على بعضها طيبة. وهلأ قولوا لي حتشجعوا تساووها؟